السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الإخوان، نتمنى إن شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. نتمنى الإخوان يكونوا بصحة جيدة. الإخوان الجو تقلب، الإخوان والله العظيم إلا ما عرفناش واش الصيف ولا راه غير نزله ودايزة. نولعوكم الإخوان معانا، اللهم بارك. الإخوان حميمة تبارك الله في المستوى. لا ما نبقاو ندخلو نقولو الأصول ونقولو باش بلا ما يخرج لنا شي واحد من الجنب عاوتاني. المهم كنولعوكم الإخوان وكنولعوكم وهي باش تستافدوا معنا الإخوان بالنسبة للملاقيات اللي خدامين إن شاء الله بهم، باش إن شاء الله نلعبوا بوليداتهم السنة إن شاء الله، السنة إن شاء الله القادمة 2025 إلا حيانا الله. بالنسبة للإخوان هذه الحمامة هذه حاصلة على جوج دبلومات في 2017. 400 في 500. وبالنسبة للإخوان هذه من الحمام تبارك الله القديم إن شاء الله، من الحمام تبارك الله القديم. بالنسبة للإخوان حمامة راه 2015 ولا 2016، لعبات في 2017. بالنسبة لهاد الحمامة الإخوان عطاتني فريخ واش quatrième ولا cinquième في إيمين تانوت، إيمين تانوت الكارثية اللي داز في 2020 ولا 2021 والله ما بقيت عاقل. المهم عطاتني واحد ال cinquième. تبارك الله كيف ما كتشوفوا الإخوان الحمامة ما كبيراش بزاف. ونهضركم على نوريكم هاد الحمامة ونوريكم من جوجناها لولد اختها خول بكره، هي هذه خالته. هذه خالته الاخوان. البريشة الاخوان صغيور 4 7 الفلاق 4 7 الاخوان الفلاق. ديما الاخوان la condition physique ممتازة. بالنسبة للاخوان الملاقيات ضروري الاخوان ما يكونوا العينين مسارجين مزيان، ويكون الممو د العين تيصغار وتيكبر، وتيكون واحد الخيط فوق الممو ديال العين، هذاك هو ال cercle اللي كتكون كتعرف به حمامه واش ممتازة ولا ما ممتازاش. واللي ما تيقش اي حمامه ضاربه في مطلق قاصحين ولا اي حمامه لاعبه مزيان يمشي يقلبها، الا ما لقاش فيها هاد المميزات هادو الاخوان نعطيوه اللي بغا. بالخصوص الحمام اللي كيلعب في مطلق قاصحين الاخوان تبارك الله. نوريكم ان شاء الله دابا ولد اختها. بسم الله. راه كنستالقهم ودخلوا للسجنه ديال الحمام ديال اللعب، وقلنا نولعوكم معنا ونديروا لكم فيديو خفيف ظريف ولطيف، ونتكلموا لكم الاخوان على الحمام الصغير والحمام الكبير، حمام grande taille والحمام petite taille. نولعوكم بعدا كاين معنا الاخوان. هذا خول بكرعيه من الام مع ولد البوكو. هذا الاخوان عندي واحد الولد ديالو تبارك الله لاعب به راه ممتاز، لعبت به نطلق هذا العام هذا كاملين، وحتى ايمين تانو تبارك الله حتى هي راه مديكلاري. ولكن راك عارفين الاخوان الحمام ديال الطول تيبغي شوية الوقت وكيبغي شوية الصبر. المهم الحمد لله زينة من 330 440 ولا 450 الحمد لله راه مديكلاري. هذا الاب ديالو. هاد الملاقيه كنا درنا الملاقيه ديال السماريين مع البكراعيين، وعطاونا هادو البكراعيين والاخرين السماريين الزرق، عطاونا داك الفرخ راه حنا لاعبين به، وراه مازال ان شاء الله نكملوا به الاركانه. لكم الاخوان في الاب ديالو، هذا هو الاب ديالو. شوفوا الاخوان 2 2 1 1 4. العينين الاخوان تبارك الله ما شاء الله الاخوان. العينين كما كنقولوا الاخوان، العينين خرج الحناه هذيك الصبليونيه، هذيك الارض هذيك راه حناه، الصبليونيه هذيك الارض حناه. La condition physique الاخوان بلا ما نقول لكم راكم عارفين الاخوان. بالنسبة للحميمات عندي انا ديما la condition physique، وراه ماشي تنعزلهم ولا شي حاجة، راه نزلت فريخات يكونوا يلا طاروا تقلبهم غتلقى la condition physique مخدومة ناضيه يلا سلامات، ما تلقاش الخلل في la condition physique الاخوان، حيت ضروري la condition physique مهمة بالنسبة للمطالق. ودابا ان شاء الله غنهضروا على الحمام اللي كيكون كبير والحمام اللي تيكون صغير. بالنسبة للاخوان الحمام اللي تيكون صغير ومتوسط راه مزيان الاخوان، مزيان بالنسبة لينا حنا في هذه المنطقة هذه اللي منطقة كما تنقولوا منطقة climat sec و climat قاصحة ومنطقة جبلية ومنطقة فيها تضاريس صعبة ومنطقة عامرة بالطير. من الاحسن الاخوان ما يكونش حمام كبير بزاف وما يكونش حمام ثقيل بزاف، من الاحسن الاخوان يكون حمام متوسط، وحتى الا كان كبير ما يكونش كبير بزاف، ما يكونش كبير بزاف، يكون كبير ولكني يكون خفيف، يكون خفيف باش كيعاونوا الوزن ديالو، باش كيعاونوا الوزن ديالو فاش لعبنا مسافات طويلة ولا شي حاجة ولا كانت اجواء مشمسه كيعاونوا الاخوان الوزن ديالو. وهو بالنسبة للاخوان راه الا كان كبير وخفيف راه لاعب تبارك الله راه تيلعب، والا كان متوسط ويكون مقنبل وداير راه لاعب وخدام لنا في هاد الارض هادي، لاعب وخدام لنا في هاد الارض هادي. هي ما يكونش كبير وثقيل، الا كان كبير وثقيل الاخوان راه ياكل العصا، راه ما يفوتش هنايا 300 ولا كما تنقولوا 350 وراه غيتفوندا. وديما الاخوان كتبقى واحد الحاجة هي تيقول لك سال مجرب لا تسال الطبيب، ديما غتجرب، ديما غتجرب واخا غطير حتى تعيا غتجرب. شري حمامه بال pedigree وزايده وشي حاجة خيالية غتفرخ بها وغتجرب وغيمشيو لك ولادها. كما تنقول الاخوان واخا تجيبهم من الشينوا غادي يمشيو في هاد الارض السعيدة. بلا ما نهضروا على التسيير، بلا ما نهضروا على بزاف ديال الحوايج، بلا ما نهضروا على شي حوايج اخرين، غنبقاو ندخلوا في شي حوايج اخرين شي وحدين ما غيعجبهمش حالهم، بزاف د الحوايج. المهم حنا تنهضروا على الحميمات يكونوا العينين مزيانين، يكونوا الجنيحات مزيانين، يكونوا الكتيفات مزيانين، يكون الصدر ما بين الصدر والفليقات يكون صبع. ولا اغلبية الاخوان كيحبوا الحمام اللي تيكون مسودي. انا اخوان خدام على السلالة اللي عندي كتلعب ليا ما بين الصدر والفليقات، ما بين الصدر والفليقات صبع، وكنخدم الاخوان على العينين. ودابا رجعت كنخدم بالحمام اللي كنت كنخدم به شحال هادي وكنت محقق به انجازات، واللي بعض الاخوان قال لك الاخ ما انا ما بقالكش الحمام القديم اللي كنت كتلعب به شحال هادي، حيت كنت محنهم الاخوان معذبهم دايرهم العذاب الاكبر. الحمام الاخوان مازال ما مشات منه حتى شي حاجة، جميع السلالات اللي كانوا عندي كلهم مازالين، حيت كنت داير منهم triple الاخوان، داير منهم triple. ديما كتلقى عندي حمامه منها جوج ولا ثلاثة. علاش انايا كنوكل وكنشرب؟ كنت مولع في هاد السجنه ومولع في السجنه الاخرى. كاين الحمام اللي راه من 2007 دايرو triple وراه ما عمرو باض وفرخ، وراه يكون دابا سالا وراه مازال ما عمرو باض ما عمرو فرخ في السجنه الاخرى الاخوان. دابا الحمد لله هاد العام هذا الحمد لله دابا راه وصلنا واقيلا شي 3 ولا 4 جوجات ولا 5 جوجات اللي وصلنا ديال الملاقيه. ومازال الاخوان، مازال الاخوان كنلاقيو. كنلاقيو الحميمات. واغلبيه الاخوان الحمام ان شاء الله اللي غنلعبوا به ان شاء الله في السنة المقبلة غادي يكون ما بين الابن وخالته، وما غيكون ما بين انثى وولد عمها، وغيكون ما بين الانثى وولد خالها، وغادي يكون واحد الربعه ديال الجواج الاخوان، اربعة ديال الجوجات، ذكوره دياولي من السجنه ديالي ولاعبين بكتافهم، انثوي الاخوان، اربعة نتاوي، وحده خديناها ديال الماراطون، وثلاثة ديال النتاوي الاخوان، ثلاثة بهم X، ولكني شي حاجة الاخوان ناضيه. واخا X الاخوان شريتهم X، غادي نفرخ بهم وغادي نلعب بهم، وولادهم غيحققوا انجازات الاخوان. نتمناهم الله الى فرخوا وكروا لنا الوليدات ديالهم غادي يكونوا ان شاء الله في المستوى العالي. هادو هما الحميمات اللي غادي ان شاء الله نبازيو عليهم ان شاء الله في السنة المقبلة. وكيف ما ترجع ونعاود والله وتجيب الهند لهاد الارض هادي حتى يتفونا. هاد الارض هادي تجيب لها الهند تيتفونا. ما كرهناش الاخوان ان شاء الله العامات اللي غيجيو كلهم يجيو بحال هاد العام هذا، باش ان شاء الله هاد اللعب هذا اللي لعبنا هاد العام هذا هو اللي وقد عباد الله. عرفتي علاش وقد عباد الله؟ مول 70 قولوا 7، مول 80 قولوا 8، كل وحده في العشرة الاخوان، كل 10 الحمامات كتبقى وحده. هاد العام زين، شي اللي قال لك هاد العام هذا عام خايب، والله العظيم الا كذب عليكم بالله. عام زين، عام مبرع، عام الاخوان ممتاز، عام ديال المالع يخدموا السلالات ديالهم، ديال المالع يخرجوا الحمام الكراك، ديال المالع يخرجوا اجود الحمام. الحمام الفرية ما يبقاش خدام، الحمام ديال طلقوا وهو في الدار ما يبقاش خدام. قال الحمام ديال la résistance، الحمام ديال القدرة ديال التحمل، والحمام اللي ما تيعرفش ال fondage، والحمام اللي كيتجلى وكيريبوندي ويرجع للوكر ديالو، ولا الحمام اللي كيتجلى وكيعاود تعاود كيعاود فيه واحد الغريزة اللي خصو الصباح يصبح عليه الحال ويديماري ويرجع للسجنه ديالو ولا لوكر ديالو ولا البلاصة فين هو مولف. وتهلاو الاخوان، والخبار في راسكم. وراه الحمام هذا تقدر تطلقو وتقدر ما تجيك حتى شي وحده، ما يبقاش فيك الحال. فرق حمام واحد اخر، وديما ديما فرق حمام واحد اخر ولعب، والكمال على الله. الا قالك شي واحد شي حاجة كذب عليك، خايك من هذوك اللي كيشريو الحمام كل عام تيشريو الحمام. راه الا كنتي كل عام تتشري الحمام راه غتبقى حياتك كاملة انت كتشري الحمام، وحتى حمامه من داك الحمام اللي كتشري ما غدير لك الطايله، حيت الجوجه ما كنتخلص منها انا من السجنه ديالي، ولا كنردها نخدمها فرمليه حتى كتضرب عندي 3 سنين. 3 سنين نقدر نفرق بها واحد العام، ويقدر داك العام يكون عندي الحمام فيه المرض ونلعب بداك الحمام وما يدير معايا والو داك الحمام ويمشي ليا، ونقدر نفرق بها العام اللي من موراه وتلعب ليا مزيان. وهذا الشيء اللي تنقول لكم الاخوان راني مجربو ومجربو ومجربو. حمام كان عندنا لاعب، وفاش كان عندنا قاسو المرض ولعبنا به ومشانا في القرب. ديما الاخوان حتى كنتاكد من الحمام ديالي بانه في صحة جيدة في المستوى العالي، ولعبت به ومشى، وعاود لعبت به ومشى. العام الثالث فاش كنلعب به وكيمشي ما كيبقى عندي ما ندير به، يبقى عندي ما ندير به من غير الا كنت تايق في داك الحمام وعارفو نازل من سلالات جيدة اللي كنقدر نصونجيلو الذكر ولا نصونجي لها النتوه، ولا النتوه ندير لها 3 الذكوره، ولا الذكر ندير له 3 النتاوي ونفرخ به. الا ما عطاش الاخوان ما بقى عندي ما ندير به، غير صالح للاكل، صافي ما خدامش. اليميني. السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. واللي بغى يجمجم يجمجم، واللي ما بغاش يجمجم تحياتي ليه من هذا المنبر. وحتى الناس اللي كتدخل وكتكومونطي وانا عارفهم بواحد بواحد علاش كيديروا دوك الخسايل، حتى هما تحياتي ليهم من هنا. حتى الناس اللي تيهضروا فينا تحياتي ليهم من هنايا. وراكم عارفين الاخوان شكون الناس اللي تيهضروا، راكم عارفين تيكون فيهم مرض دايرين فحال العيالات. السلام ورحمة الله تعالى وبركاته.